بونسوار، أهلا وسهلا فيكم بقناة تشكيلة قصص وأخبار. ممثلة ليلى عوض، ممثلة سورية معتزلة هلا من أكتر من شي 7 8 سنين. كان لها أعمال يعني. هلا هي عايشة بألمانيا، وهي لأنها أكيد ضد النظام بشار الأسد، فهي دايما تصريحاتها نارية وضد المؤيدين للرئيس. رد لحام من كم يوم طلع بتصريح عم بيقول لما كان برحم امه، يعني كان ببطنها، كان يسمع شو كان يصير في عندهم احاديث عائليه. يعني لما كان بعده جنين بتطلع هي بتكتب بوست بتقول شو حلو الواحد يتذكر لما كان ببطن امه شو عمل وكيف سمع اصوات الناس برا. لما بيكون الكذب خلقان مع الجينات بتكون هيك النتيجه، بيكون هو بمرحله سلامتكم بقى. حدا يقول له يوقف تصاريح. هلا وانا يعني بقول لك مؤيد لكلامك، لازم يوقف تصاريح. يعني شو هيدا؟ يعني مجنون يحكي مع عقل يسمع. يعني ولا يا مستر دوريد، ولا بكشي براسك، خرفت، صار معك زهايمر، انصبت بشي مرض الزغلول مثلا، شو صاير معك يا عيني؟ معقول وقت كنت ببطن الماما كانت عم تسمع هيك قصص وعائلية وشو كان عم بيصير نو يعني شايفنا هذا الحمير نحنا عم ندق على التنكي مثلا. انه يعني هيك خرفت شكلك، ما بعرف. مو مهم، نخلينا نقرا التعليقات. يا فهمانين كلامه بده حدا فهمان ليفهم قصده، هذا يسمى تعبير مجازي، المقصود لا يفهمه إلا الأذكياء. وهاتي يا عفاف فهمينا يا جحشة إن شو هو القصد بهالتعبير المجازي. هو يقصد الإحساس اللي يشعر فيه الطفل وهو في بطن أمه. لك يقول أنا عمري 2 3، مش هو جنين، يعني مش هالتعبير يعني. أو كانت خلي على ما يبدو حقد كبير. صار عنده 90 عام، وليش فقعاني شو ما حكى بيلبق له فنان قدير وجدير بالاحترام، بيستحق كل التقدير. في ناس كتير بتحبه يعني، ولا مبين كلنا رح نتذكر ايش ببطن امهاتنا شي يضحك. يسلموا كتير. الله للفعل، معك حق، الكذب جينات. ليلى عوض خالف تعرف، كل ما حدا بيحكي كلمة بتنط هي ترد. عيب تقولي عنه كذاب، كان ممكن تقولي رجل كبير بالسن وبينت عليه علامات الشيخوخة. اعتبريه والدك. والله ما بعرف انتي ليش متضايقة، وعيب عليكي فنان وله جمهور ومعروف اسم، او ما في شي يزعج حدا. مين اللي قال له؟ انتي ليش تابعتيه؟ هلا بتكون ما تبعته طلع قدامها انتي التاني. يا عيب الشوم على قلة الأدب اللي بتطلع من الناس ما بتقدر دور إد لحام. فهون عم نشوف هذا البوست كله مع دوراد، في بوست تاني كله ضد دوراد. نحنا بنقول إلك سكري تمك وخرسي نهائي. أحسنتي التعبير يا ليلى. شبك انت بتضلي محتدة؟ ما بحبه أبدا ومحضره مع إنه اسم قوي. وانتو شو رأيكم؟ خبرونا، مع ليلى ولا مع الذئب؟ وما تنسوا تشتركوا بالقناة لدايما يوصلكم كل شي جديد. باي باي.